السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، هبتدي مع حضراتكم النهاردة سلسلة بعنوان نقل الدم للتمريض، وهي موجهة للسادة الأفاضل الزملاء من التمريض واللي شغالين بشكل مباشر مع المرضى في المستشفيات، واللي بيكون مطلوب ليهم نقل مكون من مكونات الدم، وفي منهم بينقل بشكل دوري، والعملية دي مهمة جدا لحياة وصحة المريض ده، وممكن برضه تسبب مشاكل لا حصر لها. وعشان نضمن نجاح المهمة دي لازم عناصر عملية النقل دي تكون على أعلى درجة من الكفاءة، ومن العناصر المهمة دي هو حضرتك وحضرتك. فكان لازم نحاول نوصل ليكم أهم النقط الأساسية اللي لازم تعرفوها عن العلم ده. في البداية في كتيب مختصر جدا واسمه بلادي ايزي، معمول في الأساس للتمريض في منطقة اسمها أونتاريا في كندا. وفي الكتيب ده بنوصف فيها الدم ومكوناته ومشتقاته، التوافق بين فصائل الدم، ازاي ننقل الدم بشكل آمن للمريض، ايه المشاكل اللي ممكن تحصل من نقل الدم، وحاجة اسمها الرايتس لنقل الدم. لو جينا نشوف بعض التعريفات المهمة، أولا يعني ايه blood component؟ هي عبارة عن مكونات الدم بناخدها من الدم وبنستخدمها كعلاج لبعض المرضى، وهي زي ايه؟ زي الريد بلاد سيلز اللي هي كرات الدم الحمراء، زي البليتلتس اللي هي الصفائح الدموية، وزي البلازما. إنما البلاد برودكت عبارة عن مشتقات البلازما اللي بنفصلها من البلازما نفسها بعد تجميع كمية كبيرة من البلازما دي مع بعض. والمشتقات دي زي ايه؟ زي الألبيومين، وزي الإميونوجلوبولين، وزي الكواجليشن فاكتورز اللي هي عوامل التجلط. طب عايزين نعرف الأول ازاي الدم بيجي من المتبرع. حضراتكم لو بصيتوا معايا كده، لو عندنا متبرع بناخد منه الدم، بيكون بطريقة من الاتنين. أولا ممكن عن طريق كيس دم، وده بيدينا وحدة دم كامل اللي بنقول عليها ايه؟ هو البلد. وبعد كده بنفصله لمكونات الدم زي كرات الدم والبلازما والصفائح. إنما في الطريقة التانية المتبرع ده بواسطة جهاز فصل معين بناخد منه الدم وبيتفصل لمكونات اللي هي برضو كرات دم والبلازما والصفائح. ممكن ناخد المكونات دي كلها أو ناخد المكون اللي احنا عايزينه ونرجع الباقي للمتبرع. نيجي بقى لأول حاجة عندنا، وهي ايه؟ الدم الكامل، أو اللي بنقول عليه هو البلاد. زي ما حضراتكم شايفين كده. وليه بنسميه كامل؟ لأنه بكل مكوناته ما فصلناش منه حاجة، وبيكون حوالي في متوسط
يعني 450 ملي أو 500 ملي، وده اللي كان بيتنقل على طول للمرضى زمان شوية قبل ما تظهر حكاية الفصل دي للمكونات. إنما دلوقتي غالبا ما بيتنقلش لأي حد بالشكل ده إلا في حالات قليلة جدا، زي حالات القلب المفتوح اللي الطبيب المعالج بيطلب لها دم فريش، والحالة التانية لحالات الحضانات اللي الصفرة بتكون عالية عندهم قوي وبيتعمل لهم تغيير دم، فبيطلب ليهم دم كامل. ونقف عند النقطة دي النهاردة إلى أن نلتقي قريبا إن شاء الله. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.